خاوتي عندي الباك، ادعوا لي ندي الباك برك، دعوة 40 غريب مستجابة. كيف أحصل على معدل 19.90 بغير حفظ وبغير فتح الكارطابلة؟ كيف أحفظ وأراجع كل المواد في دقيقة واحدة؟ كيف أجعل الأساتذة الذين يحرسونني يخلوني نكوبي وما يقلقونيش؟ كيف أرى امتحان الباك في المنام مع التصحيح؟ خويا احشم. روح جاوب. تتنفس انت وعندك باك. بقاو 5 ايام للباك، ايه ما مراجع والو، الاسلامية مازالوا لي 5 دروس كامل، انا خايف من ال maths وال physique، ياه الحرب البارده والله ما حفظتها، الدالة الاسيه، الدالة التالفيه، العلوم، راح الباك، راح الباك. Bon l'équipe، خلاص la vidéo. اصبروا صبروا قبل ما تروحوا برك، حبيت ندوموندي منكم عفسه، روحوا كامل ابونيني في الانستغرام، راني قريب 2K، واللي حاب يبعث لي مع les messages ولا يحكي معايا ولا ارواح و normal نريبوندي عليكم كامل، اصلا واحد ما قادر يبعث لي les messages في الانستغرام، واش نحكي مع الناس. المهم هاوليكم الانستغرام تاعي، ورانا راح نخلي لكم الرابط تاعو في الوصف، ايا روحوا abonnez. السلام.